هانتوما الاخوان، حنا دابا غادي نباركيو بين هاد جوج ديال الطوموبيلات هادو. الا كتشوفوهم هنا، ها هما جوج ديال الطوموبيلات، انا نوضحهم لكم مزيان. ها هما هادو، غادي نباركيو هنايا في هاد البلاصة هادي هنايا. نتوما شنو غادي ديروا؟ غادي تزيدوا بالطوموبيل هكا حدا هاد الطوموبيل هادي حتى كديروا ال phare ديال اللور، يعني داك stop اللوراني مع الاخر ديال الطوموبيل هكا كما كتشوفوا هنايا، مع الاخر ديال الطوموبيل. تما شنو خصك دير منين تجيبها هنا؟ تما شنو خصك دير؟ تما خصك تقلب كل شيء اليمين هكذا، لان حنا غندخلوا للجهة ديال اليمين، غادي ندوروا اليمين. الا كنا ندخلوا للجهة ديال اليسار، ندوروا اليسار، غنديروا marche arrière. ولكن اللي بغيتكم انكم تركزوا عليه مزيان هي هذه المراية هذه. هاد المراية نتوما راجعين اللور، نتوما كتشوفوا هنا وعاود شوية هنا، ولكن هاد المراية اساسيه. علاش؟ باش الطوموبيل ملي كترجع اللور، باش نحاولوا ما امكن اننا ما نقيسوش ديك الطوموبيل اللي من مورانا نهائيا. هكا نبقاو حاضينها حاضينها. هيا راه بدات كتبان دابا. ها انتوما دابا الا رجعت اللور راه غادي نقيسها. اشنو خصني ندير؟ غادي ندور هكا اليسر كلشي وندير première ونزيد شي شوية لقدام، لان الا رجعتي اللور غتقيسها. نزيدو شوية لقدام، من بعد دير marche arrière بحال هكذا وتقلب اليمين. ولكن اللي اساسي في هاد العملية هذه هي بقى تركز على هاد المراية وعلى المراية عاود على اليمين، وخاصة هذه. ها حنا راجعين اللور، وكتخلي يدك دائما مدورين للجهة اليمين وتركز مع هاد المراية هذه هكا. غير حدك انك تشوف الطوموبيل بانها راه نيشان، تما خصك دير ديك دوره ونص هكذا باش الطوموبيل كترجع نيشان، باش ما تقيس لا الطوموبيل اللي على اليسار ولا الطوموبيل اللي على اليمين، وكترجع مزيان. وهنا كتخدم الدور ديال هذه عاود باش الطوموبيل اللي مورانا ما نقيسوهاش. ها حنا دابا نفس المسافة اللي بيننا وبين هاد الطوموبيل هي اللي كاينه هكا وهكا، كتحضيو هنا وتحضيو هنا هكا، وفي نفس الوقت ترد البال المراية من اللور هنا على حسب الطوموبيل اللي مورانا، وكتكون انك باركيتي الطوموبيل ديالك بكل سهوله. عرفتوا الاخوان علاش ملي تبغي تباركي من الاحسن، راه كاين حتى في الكود بالنسبة للناس اللي بغاو يقراو الاسئله، قال لك من الاحسن اننا نباركيو الطوموبيل بعملية الرجوع للخلف. علاش؟ باش ملي كنساليو الشغل ديالنا في شي سوق ولا شي supermarché ولا كنجيو نخرجوا كتجينا سهله. اما الا دخلنا بالقدام شي شوية كتجي صعيبة ب marche arrière هكا باش نخرجوا، عندك شي واحد يكون جاي. داكشي علاش من الاحسن، وكاينين بزاف ديال الناس راه كتجيهم صعيبة انهم يباركيو الطوموبيل بالرجوع للخلف. راه مراحل سهلة صراحة الله، ما يعني ما فيهاش شي صعوبه، غير خصك انكم تركزوا مع المرايات ديالكم مزيان، والمرحلة راه واضحه، راه ماشي شي حاجة قويه. انا هذه درتو غير للمبتدئين، طلبوه منا، وكنتمنى من عند الله انكم تكونوا فهمتوا هذه المراحل راه بساط بكل وضوح. ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.